عليكم خوتي المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن. انا اليوم درت معكم هذا الفيديو جديد، بغيت نوريكم مسكينه النعيجه ولدت البارح مع 2 تاع الليل، وخريفه ديالها ما كتبغيش تنوض، ما كتقدرش تنوض مسكينه. ها هي كندير لها رضا ديالها كنرضعها، انا ما شديتش منها ما كتقدرش توقف فيها تما، حيت ولدت كيتا والده وحدها، واش من ظهرها من هنا طاحت ولا كيفاش. دابا كندير لها الرضا ديالها، كنحلم من امها، كنحلم من امها كنرضعها هاد الرضاعة نعطيها ترضع، ونخليها هنا مسكينه. كندي امها عند النعجات، نجي امها تنحلب منها كنرضعها، عاد كنرضعها هكا بالرضا ديالها حيت ما كتقدرش توقف كاع هكا. دابا راه شبعات، راه رضعتها، عمرت لها رضاعه عامرة. شتي كما كتشوفوا كترضعها بالرضا ديالها، ما كتقدرش تشد البزوله وترضع. دابا شبعات، غادي نخليها هنايا ونخرج امها عند النعجات تمشي تا توقف مسكينه، عاد تولي ترضع بوحدها امها. وغادي نخرجها بامها تمشي لهي عند النعجات. دابا راه الشتا كتصب، كل ما رضعتهاش البارح قلت لها رضاي ديالها ورضعتها غادي تموت مسكينه الخريفه، حيت ما كتوقف ما والو، ما واقفاش وما كتنوضش توقف، كتشد منها هكا ما كتقدرش كاملة كترعد. وغادي نخليها ونخرج امها، نخرج امها مسكينه ديرهاش. شنو كاين شي ربيع نجيب لها تاكل. كما كتشوفوا الشتا كتصب، ها هي الخروفه هنايا باش تبقى سخونة في هذا البيت هنايا. على كيف باش دابا كما كتشوفوا غنخليها حتى الغيس، ما نقدرش نخليها بحال 8. دخلت معاها وبقات شوية برجلها غادي ندخلها، باقا ما واقفاش. دابا غندخل اخرين في البيت، غادي حنا على الصبح كاين الشتا كتصب. فرشها العيشة غادي فيها. دابا ماما مسكينه كتبقى تغوت عليها، ولكن انا خرجت الشتا والغيث غادي تموت. ندير لها الرضا ديالها باش كنحلب من الماء، نجيبهم هنا نحلب من الماء وندير لها الرضاعة ترضع. دابا راه شبعات. ايوا خوتي المشاهدين ما تنساوش ديروا لي abonner للقناة ديالي وتجيم، وشكرا وبسلامه عليكم.